السلام عليكم، مرحبا بكم، نورتوني نورتوا قناتي قصص نينا. نقول لكم اهلا وسهلا بكم يا اروع واجمل نحولات في هذه الدنيا، نحبكم ونموت عليكم. اليوم راح نكمل القصة تاعنا تاع وليد وشيماء ولا عروس لمن لا يرحمون. قصة بزاف شابه واكيد راح تعجبكم بزاف بزاف. قبل ما نبداو القصة تاعنا ما تنسوش الصلاة والسلام على خير المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. نبداو القصة تاعنا. وتقول شيماء: بعد ما حكيت مع وليد، يعني عيطت له انا وحكيت انا وياه وكلمه تدي كلمة حتى وصلنا للبابا. قال لي راه عذبني بابا، قسما بربي ما ننساها له هذه. ما نكره حتى حاجة غير واحد يقول لي حاجة لا لا، ويزيد يقول لي عليك انت يا لا لا وبنتي راها مازالها صغيرة، يا نفهم برك له يدير لي هكذا. سكت انا ما قدرتش نقول له ماما اللي دارت لنا هكذا وكلش في سبابها، بصح ما قدرتش نقولها له هذه. قال لي والله غير راني نتعذب، يا والله غير تقول راهم يحرقوا فيا، خايف بابا كي يفركش كلش ويمدك لغيري، هنا انا نهبل، بصح كون نموت والله ما تروحي لغيري. ويوصلها وين يوصلها، انا عقابو حتى يمدك ليا. سكت انا ونتنهد. قال لي واش راكي مينوشه؟ بكيت انا، حس عليا تكتمت خلاص صوتي انا. قال لي علاش تبكي مينوشه؟ ياك قلت لك يا لو كان على موتي ما تروحي لغيري، ودايك دايك مطولة ولا مقصرة. قلت له اللي بيا انت. قال لي لاه واش درت لعمري انا؟ قلت له علاه ما راكش تعيط لي خلاص ونسيتني؟ قال لي مانيش مليح شيمه، عمري والله ما راني مليح، ما نبغيش نهضر معاك كي نكون هكذا، وانا هذه الفترة كاع راني نفوت فيها هكذا. قلت له ما لا حاب تنساني وليد؟ قال لي ياه وين ننساك هذا، ما تهبلينيش قسما بربي تصدقي كون نقول لك حتى وانا راقد عقلي راه عندك، كي قلت لك استعمرتيني ما كذبتش، وين ننساك شيماء؟ كيما ندير وننساك كل شي فيا راه باغيك وميت عليك، نسي قلبي يتفكرك عقلي ينساك عقلي يتفكرك عينيا، بمنظرك هذاك اللي دالي عقلي وقلبي وحرم النوم على عينيا. يا ربي وين ننساك انا، وانا كل ليلة بات نتخايل فيك من نهار شفتك في الخطبة هذيك ترسختي في دماغي، شكون هذا اللي ينسى شيماء اذا كنت عاشقك وعاشق كل تفصيله فيك. بقيت ساكته انا ونسمع في الغزل هذا. إيه قال لي اذا شفتيني ما نعيطش على خاطر اذا عيطت وهدرت معاك راح نضغط عليك وعلى بالي ونعود نتصرف بقلبي قبل عقلي، وهكذا قادر ندير مشكل ليا وليك. سكت هكذا. قال لي ها ما زلتي مينوشتي زعفانه مني؟ سكت انا. اتنهد هو وبدل الموضوع، هذا ال numéro تاع قلت له تاع ماما. قال لي ما لا نكتبوه لا كش ما حاجة ولا نكتبوه نسيبتي. ضحكت انا، هدرت معاه شوية وكوبيت، خفت ماما تولع لي، فاصيت ال numéro هذاك ورجعت التليفون لبلاصتو. كلامه ريحني نوعا ما. بعدها بالجمعة هكذا كنا قاعدين، عيطت لي اسماء الصباح قالت لي اروحي عندي نقصروا. قلت لها نسقسيهم ساعة واذا خلاوني راح نجي. قالت لي تسقسيك ثاني له وين رايحة هذا غير هنايا عندي، سقسيهم وروحي برك بالك تشوفي وليد ثاني. بقات معايا حتى قنعتني انا نروح عندها. قلت لها نشوفو كوبيت. رحت انا مع ماما نعاون فيها بالسيف، جبت لها قلت لها اسماء، قالت لي ارواحي عندي، وانا لها قالت لي تقولي لي ها قدامك باباك وروحي سقسيه، لا خلاك روحي ولا ما خلانيش. قلت لها وقالت لي وانا اش ندير لك، اقعدي وسكتي. سكت هكذا وبقيت نفرز مع ماما سبه هكا وجاتها بعد خليني ما بقاش تقول لي برك هزي الحيط ومسحي تحتهم من كثر تستغل فيا. بعد ما كملت رحت درت دوش شيحت شعري ورحت للكوزينه، كانوا متلمين كاع على الغدا، خاوتي وبابا هكا يهضروا. نسمع في خويا الكبير يقول لبابا واش نقول للسيد راه يقبضني 1000 مرة في النهار، كل يوم يقول لي سهلوها لنا. طلعت ماما راسها شافتني كاع شافوا معايا، قالت لهم خلوه من بعدها وهضروا، سكتوا هكذا وهبطوا لسانهم وما زادوش هضروا. ماما دايما هكذا ما تخلينيش نسمع واش يقولوا ولا واش يقروا على حياتي. قعدت انا معاهم تغدينا كملنا ناضوا، راح بابا وخويا البيت، بابا غلق الباب. وبقاو يهضروا، ما عرف واش يقولوا. عييت نركح انا حابة نعرف واش يقولوا، ماما غير نتحرك من قدامها تعيط. وليت حكمت انا بلاصتي شوية ورحت لحقتهم وغلقت الباب وراها. عييت نحوس انا ونسمع، ما سمعت والو. شافت معايا اختي، ماشي قلتي lissez لي شعري؟ قلت لها ايه، هيا رواحي ندير لك دوكا، لا نروح نغسل الماعن، نروح هكذا chambre تي. وقعدنا بقات ت lisser لي في شعري، تفتح الباب ودخلت ماما، الضحكة هذيك من الوذنه للوذنه، فرحانة خلاص. نضت من بلاصتي انا، قلت لها ماما واش كاين؟ قالت لي باباك بقى ساكت، خوك يقول خليه نمدوها له، هو ساكت وما قال حتى كلمة. رجعت انا لبلاصتي، قلت لها ماما وهذه الناس يفرحوا عليها، انا حسبت قبل وخلص. قالت لي هو ساكت برك. قالت لي بلعي عايبه هنايا، كي سكت معناتها راها بدا يقتنع. سكت انا malgré ما شكيتش، خايفة نتامل ويصدموني بالواقع، يقولوا ما كانش وما نقبلوش وهكذا. يا لطيف حاجتي انايا شحال صعيبة باه نوصل لها. بعد الجمعة عيطت أسماء تحاول ها روحي تعيشي، ما لقيت ما نقولها، على بالي كون نقول لبابا ما يخلينيش نخرج، إذا خلاني هو خوتي ما يبغوش. بصح قلت نجرب وخلاص، بالك يقول لي روحي على ربي. رحت ال chambre تاع ماما نطبطب، قالت ادخلي. شفت بابا حاكم télécommande ويشوف مع ال télé، قلت له بابا حابة نروح عند أسماء. قال لي روحي ماشي مالف خليني خلاص. قلت له صحة. وجيت خارجة نسمع فيه يقول لي قولي لخاوتك يوصلوك. قلت له ايه، ورحت نجري ستيكيت انا روحي مكياج هكذا خفيف ما يتولهولوش باللي دايرته، فحفحت روحي هكذا بالبارفه، لبست جلابتي وخماري وخرجت بالزربه قبل ما يبدل رايو ويقول لي ما تروحيش. كنت راح نقول لهشام خويا بصح بطلت، رحت عند بلال شاف معايا ودار لي براسو وين بيها هنا عند اسماء برك، اذا توصلني قلت دوكا يقول لي احكمي بلاصتك ما تروحيش. بصح غير قلت اسماء السيد ناض وقف كاع شاف معايا هكا خلاص اخرجي دوكا نجي. درت له براسي ايه، بقيت نستنى فيه خرج هكذا لابسهم حط قميص والساعة والشعر مسرح بالجال وهذاك ماشي عينو في اسماء، كون ماشي هي بالك والله ما يخليني نروح. بقيت صيدته صح. شفت معاه وضحكت، قلت له راك شباب. خزرني هكذا بطرف عينه وقال فوتي فوتي الصاره هذه علاه درت انا الماكياج حتى تقولي لي شبابه. ضحكت انا وخرجت معاه، طريق كامل يسقسي فيا على اسماء، باباها واش يدير، شحال عندها خاوتها. قلت له زوج، واحد عسكري والاخر متزوج وساكن وحده، شحال في عمرها وكذا وكذا، واسئلة بزاف بزاف عليها. كي نقول له علاه تسقسي يقول لي باه نعرفك مع من تتمشاي. سكت انا بصح ما قنعتنيش هضرته وكلامه ما دخلش راسي، باين فيه عجبته بزاف. شوية هكا وصلنا، غير دخلت شارعهم بقيت نحوس عليه بعينيا، قلت بالك نلقاه برا بصح ما كاشو. بقيت نطبطب في باب اسماء ما حلوش الجوارين سمعوا وما لا هذا اللي كانت تستنى فيا. شاف معايا قال لي بالك ما راهمش هنايا. قبل ما يكمل هضرته فتحت ليه لا يديها مغطوسين في الفارينه ودايره الجبة مدخلتها منا ومنا، دايرة العفسة اللي يحبها برايم تشفاولها. درت انا شفت معاه نلقاه يفيريزي فيها، ضحكت هكذا، هي تقول نعامات عليا، عينها طول راحت ليه، ضحكت هكذا وبقات تتلوى على الباب وتهدر معاه. لاحت السلام وبقات تسقسي فيه واش راك واش راه محوالك. رد لها هو هبط راسو وقال لي كي تعودي مروحة عيطي لي نجي نديكا. قلت له OK. راح غير عطانا بظهره، لاحت ذراعها وخطفتني لداخل. مهبوله نتاع الصح، بصح كي تشوف خويا تعود غير تتعاوج. بعد ما خطفتني ودخلتني لداخل قالت لي لا ما قلتليش راه جاي معاك كلبه يا خي، خليتيه شافني هكذا مطليه بالفرينه ومبهدله. قلت لها خليه، بغيتي نخدع خويا ولا حبيتي يشوفك على حقيقتك؟ بقينا نهضروا هكا. نهضروا هكا وهي كالعادة مشركة فمها غير للضحك. دخلتني لداخل، سلمت على يمها وقعدت نحي جلابتي وطلقت شعري، لقيتها دير في الغرايف، بقيت متعاونة معاها ويمها معانا. حبيت نقولها مدي لي نعيط الوليد، ما عنديش l'unité بصح باه نعيط له، بصح حشمت منها ويمها مزية شوية هكذا وخرجت خلاتنا وحدنا. قلت لها مدي لي نعيط الوليد، وينو تليفونك؟ قالت لي ها قدامك افتحيه. عيطت له هكذا بقى يصوني ما هزش شحال وانا نعيط، وليت حطيته قلت لها ما حبش يهز، ما شافوش دوكا بالك قالت لي يعاود لك. سكت هكذا حنا قاعدين صونا تليفونها، نضت نجري شو نشوف لقيته هو ثم هزيت. قال oui اسمع، قلت له هذه انا ماشي اسماء. تغيرت نبرة صوته، قال لي يا مينوشة هذه انتيا؟ قلت له قال لي واش راك؟ قلت له لاباس وانت؟ قال لي هذا وين راني لاباس، كي سمعت صوتك هبرك. ضحكت انا قلت له تعيش ولا؟ قال لي راكي كل مرة تعيطي لي من عند واحد، دوكا يولي بابا كيعيط لي نحسبك انتيا. ضحكت هكذا بالصوت. قال لي علاه؟ قلت له لا لا والو، تليفوني déchargé برك، عيطت من عند اسماء. قال لي لا وين راكي دوكا؟ قلت له عند اسماء. اسكت هكذا. قال لي مالا اسماء؟ قلت له واه. وهكذا مينوشة تخرجي بلا ما تشاوري؟ قلت له شاورت بابا. قال لي مالا شاورتي باباك، اصبري لي يقبلوا برك وطيحي في يدي شيماء ونوري لك تشاوري باباك برك. هذا ضحكت انا. قال لي مع من جيتي؟ كذبت عليه قلت له وحدي، حبيت ننشعو هكا. قال لي كيفاه هذه؟ قلت له كيما سمعت وليد جيت وحدي. قال لي يا ربي سيدي واش هذه القايله خرجتي وحدك هكا من داركم حتى هنا؟ قلت له علاه واش فيها، و déjà وين من دارنا حتى هنا يا ربي 5 دقائق ماشي بزاف، ومن بعد نجي وحدي. قال لي ياو نحكمك نلصقك في الحيط. قلت له علاه ومن بعد كي جيت وحدي؟ قال لي واش بك انتيا على هاد الوقاحة هذه نجي نصرف لك زوج كفوف، علاه هاك ديري لي هكذا؟ قلت له لا وقيحه وليد. قعدت نقول الصحة قبل ما نكمل هكذا طار غير بلعي فمك بلعي، جيتي من داركم في هذا الوقت وحدك وجاية تهضري وتقولي واش درت. قال لي على بالك راهم يديروا غير المسخاطين هذو، كون كاش ما داروا لك كيفاش ندير لك انايا؟ قلت له ما صرالي والو، واش راح يصرالي؟ الطريق فرغانه ما كان حتى واحد، وشكون راح يحكمني؟ استغفر الله. وقال لي تقول نهضر مع صندوق ماشي نهضر مع عبد، نقول لك كون خرج فيك كاش واحد على غفلة وكاش ما دار لك ما كيش تفهمي نتيا. وقيله تاليا عيط خلعني، باين اللي كانوا معاه كاع سمعوا. قلت له واش راح يديروا لي زعما وليد، هما كاع زوج خطوات وصلت من بعد نجي وحدي واش فيها؟ قال لي لا لا هكذا راكي تخسري، باين فيك ما تفهميش العقلية، انت تحوسي تهبليني وخلاص. وسكت. قلت له وليد تعيش ما راحش نتقابضوا على هذه. قال لي لا لا نتقابضوا وراسك نتقابضوا عليها ونكسر لك راسك على هذه الوقاحة. قلت له واش من وقاحه هذه؟ قال لي نهضر معاك تقولي لي ايه ومن بعد واش فيها؟ سكت انايا. قال لي هذه المرة هدرت مرة اخرى ما نظنش نهضر direct نتصرف. قلت له واش قصدك؟ قال لي ريقلي روحك وما كان لاه تفهمي قصدي، لانه لو فهمتيها ما راحش تلحقي تستوعبي، خاطر وربي نكسر لك راسك. ما عرف ليه كبرها هكذا وتقلق لهذه الدرجة. بدلت الموضوع انا وقلت وينك؟ سكت هو. قلت له وليد واش بيك خلاص تعيش. قال لي علاه تحوسي ويني؟ قلت له حوست عليك وما لقيتكش. قال لي عندي صوالح العشية نكون كملت وراني نجيك. قلت له OK صحة. قال لي شيماء حبيبتي يا زعفتيني ومانيش باغي نتقلق، هذه ال geste هذه حذاري تعاوديها، وممنوع تجي من هذه الجهة وحدك، وماشي غير منا برك، اي بلاصة تخرجي ليها وحدك ممنوع. سكت انا. قال لي متفاهمين شيماء؟ قلت له متفاهمين. قال لي صحيتي هكذا نحتاجك تصنتي وما تقبحيش فاهمه. قال لي هيا من بعد نحكو. قلت له ان شاء الله. وكوبيت عليه. شفتي معايا هذيك يدها على انفها متفرشه هكذا بالضحك. قلت لها دايما تضحكي انتيا، كرهتي لي حياتي. قالت لي علاه قلتي له جيتي وحدك واش بيك باغية تهبليه ولا؟ قلت لها لا نهبلو. قالت لي ما كيش عارفات هو. قلت لها خليه يهبل شوية راه غير قاعد. قالت لي راه غير قاعد مسكينه الراجل له هارج عقاب خاوتك وباباك باه يرضوا ويمدوك انتيا تقولي راه غير قاعدة، شحال ظالمه. ضحكت انا. بقينا نهضروا هكذا. سقسيتها على بنت خالو اللي حبوا يخطبوها له. طلعت هكذا ما عرفتهاش، قالت لي jamais شفتها. بقينا نهضروا منا ومنا هكذا، ما خليناش عبد خلق ربي وما حكيناش عليه ولا ما جبدناهش. العشية هذه زعما عشية الجمعة جات حتى امها حطت لنا القهوة وقعدت معانا هكذا. تولهت التليفون يصوني، لقيته هو، بصح ما غنقدرش نهز، حشمت من طاطا ام اسماء معانا. شفت مع اسماء فهمتني ثم ناضت وقالت لي نوضي هزي معايا نغسل الماعن. قالت لها يماها خلي الطفلة، عيب يا حي عليا نندب عليك، كيفاش جات ضيفه تنوضيها تغسل الماعن، تحشميش انتيا. قالت لها هذه ضيفة، نوضي نوضي وانتي ضيفة، ضيفة على روحك ماشي علينا، نوضي اغسلي معايا ما نبقاش وحدي. تخنزرت فيها وقالت لها وانتي شرط عليك تغسليهم دوكا، غير خلي اقعدي مع صاحبتك دوكا انا نغسلهم. ولا جرتني من يدي هكذا، قالت لي هيا نوضي نوضي برك نغسلوهم ونحوهم من الطريق ونقعدوا. شفت معايا امها حشمت عليها مسكينه، خلاص امها انسانه طيبة بزاف. قالت لها معليش نغسلو ونهضروا ما فيها والو. خرجنا دخلنا للكوزينه، غلقت لي الباب هكذا ودارت لي بيدها اهضري دوكا. ضحكت انا، عاود لي بعد شحال من appel ثم هزيت طار فيا قال لي وينك هذا وما تقوليش رجعتي وحدك برك. قلت له لا مازالي عند اسماء. قال لي حسبتك رحتي. قلت اليوم وسكت هكذا ما كملش. قلت له اليوم وشنو؟ قال لي والو. قلت له لا قل لي واش دير؟ قال لي ما تعرفيش خير. قال لي المهم ساعة نعيط بها تهزيه. قلت له كنت مع طاطا ام اسماء حشمت منها. قال لي معليش. قلت له وينك؟ قال لي طلي عليا راني تحت، وين نطلع عليك؟ قال لي طلي برك مقابلكم direct. قلت له OK. قال لي حسك عينك واحد يلمحك نقطعك تقطع. قلت له ما فيهاش نطل هكذا. قال لي اصبري دقيقة نشوف كش واحد ولا ما كان لاه تطلي. بقيت انا نستنى فيه، قال لي ما كان حتى واحد، افتحي لي البالكو تاع الكوزينة. من بعد قلت لها اصبري دقيقة روحي جيبي لي الروج وروحي. قالت لي وين ديريه الروج؟ قلت لها وين يديروه الناس اسماء وش بيك؟ قالت لي يا روحي طلي برك وين يشوفك بالروج من بعيد انتي ثاني. قلت لها كون طلي وجهك به ما يشوفوش راه بعيد بزاف. ضحكت هكذا غير قلت لها روحي جيبيه برك. راحت جاباتو، درت شوية هكا وطلقت شعري، كنت لابسه fuseau noir و pull sportif noir. طليت انا من الشق تاع الباب تاع البالكو، الحالة فرغانه هو ما شفتوش ما عرف وينو. فتحت الباب وخرجت طليت انا، خرجت صونا تليفوني هزيت. قال لي ادخلي وطيعني بالكلام الشين. قال لي وش بيك؟ قلت له وش بيك انت؟ قال لي لا خارجه هكذا، ازربي دخلي يحرق الزريعه تاعك تخرجي هكذا. زربت انا دخلت وجبت الباب، ما شفتوش كاع وين كان ولا كيفاه شافني ولا عيط هكذا، ياك هو قال لي طلي نشوفك. قلت له وش بيك وليد؟ قال لي يحرق الزريعه تاعك خارجه كاع هكذا، وش بيك؟ له ما تعريتيش وخلاص، علاه خرجتي يوم هكذاك مساكن. قلت له وش بيك؟ ياك انت اللي قلت لي طلي عليا. قال لي وانا قلت لك طلي عليا هكذا؟ يا رب راح تهبليني انت يا اخي، مارك وينو كيفاه طلي عليا هكذا؟ كون يخرج فيك كش واحد بهذه الحالة يبقى يتفرج لي في رزقي ولا كيفاش؟ راح نهبل انايا، راح تهبلي جدي، وش بيك انتيا؟ بقى يهدر ويطير. هو قال لي طلع عليا، من بعد راه ياكل في روحه هكا. ما توقعتش انا راح يدير لي هكا، والله هو ما توقعش راح نطلع عليه بلا خمار، ما نعرف لغيت حيرو. سكت هكذا من بكري ما يتسكك ما يتفكك. هو نجيت له ولا كاش ما نقول له سامحني وسخ الدنيا، يتحلف فيا كاش ما يدير لي ثاني. قال لي كي تعودي رايحة عيطيني نجي نوصلك لداركم، ما تفوتيش منا وحدك. قلت له لا خويا راح يجي يديني. سكت ما قال والو، بصح حسيتو تنشع شوية كوبينا وبقيت نشوف معاها. ها قالت لي وش بيه؟ قلت لها ما نعرف له والو هذا. قال لي طلي عليا من بعد زعف. قالت لي خليك منه يدبر راسه، ما لا راح تخرجي تتلاقايه ولا لا؟ لا قلت لها لا وين نتلاقاه خويا؟ قال لي يجي يديني. قالت لي صح؟ قلت لها ايه، ما لا نروح وحدي ولا؟ قالت لي مالا نروح نسقم روحي يا وحدة الكلبة، قبلها جبتيه بلا ما قلتي لي راه جاي وخليتيه يشوفني هكذا كي الغولة. ضحكت انا، زدت شوية هكذا نوض نلبس، قلت لها نروح، قعدت بزاف، بقات تحاول فيا غير زيدي شوية برك، ابقاي هنا تعشي وروحي. قلت لها هذا ما خص باه بابا ينتفني شعره شعره ولا يخليني نزيد نخرج مرة واحدة اخرى. قالت لي ابقاي وعلاه ديري هكذا، دوكا انا نهضر مع ماماك نحاولها وتخليك كي دير حاجة في راسها ديرها. عيطت لماما هزت عليها قالت لها خلو شيماء تقعد عندي العشاء وتجي حتى نسقسي باباها وعليه لا خلاها ما عندي ما نقول انا. ولا تسقسيت بابا والعجب خلاني تاع الصح. زهرها على بالكم زهر ساره. قالها ومن بعدها يروح خوها يجيبها كوبات هكذا. بابا راه خالعني اليوم، راه حنين عليا مانيش فاهمه علاه. نطقت لي المكلوبه تاع اسماء، قالت لي ماهوش حنين، بغى يستفرد بالمدام ويقعدوا في غرضهم وانتي لاصقه فيهم كل الربيبة هذيك. قالت لي، قلت لها ياه والله ما تحشمي، وضحكت. بقيت تعشيت عندها هكا. عيطت لخويا قال لي شوية ونجي راني بعيد شوية. قلت له معليش، لبست جلابتي ودرت خماري وبقيت نستنى فيه يجي يديني. ام اسماء معانا قاعدين في الكوزينة، اسماء تغسل في الماعن وانا مقابلتها قاعدة على الكرسي متكيه على يدي. سمعت الباب تاع ال couloir تفتح ودخل اخ اسماء هذا المتزوج يعيط على يمه، هي ما كانت تنوض تروح ليه قبل ما يدخل عندنا. كان فتح الباب علينا وشافني، خرجت انا في وجهه مسكين حشم خلاص، لح السلام وهبط راسه ورجع الباب وراه. اسماء طاحت تضحك عليه، قالت لي بعدا طحتي في هذا الحشام دوكا باين مات بالحشمه. قلت لها شفتي كون ما طولش خويا كون راني راحت مسكين حشمته. قالت لي سكتينا سكتينا صح شوية هكا. وشافت معايا قالت لي راني شابه، درت لها براسي ايه. راح نهضر انا، صونة تليفوني شفت نلقى هذاك، هزيت عليه بدون مقدمات. قال لي وين راكي؟ قلت له وين راني؟ قال لي ما تهبليش جدي، وين راكي دوكا؟ قلت له عند اسماء. وقالها لي هو منيرفي الاخر، قال لي شافك مؤمنة. قلت له شكون مؤمن هذا؟ ما خلانيش نكمل هضرتي، كفر كفرانيات بالك في حياتي ما سمعتهمش. قلت له واش بيك وليد، شكون هذا مؤمن؟ قال لي ما تكوفيش روحك، هذا وين نشوف فيه داخل قسما بربي وتكوني لقيتيه نقطعك. قال لي واش راكي لابسه دوكا؟ قلت له جلابتي، واش راح نلبس؟ عاود طار يسب بالمقلوب، كوبيت عليها انا عييت نسمعو واش بيه هذا. عاود لي هزت عليه عيط قال لي اخرجي دوكا. قلت له وين نخرج هذا واش بيك؟ قال لي اخرجي ولا نجي نخرجك. وين؟ قلت له وين نخرج؟ هدرت مع خويا وراني نستنى فيه يجي يديني. قال لي تخرجي ولا لا؟ لا. قلت له وليد خويا راه جاي يديني واش بيك، ما كانش كيفاه نخرج. قال لي OK انتي بغيتي كوبا. شفت مع اسماء قالت لي واش بيه هذا؟ قلت لها ما عرفنا والو، تحلف فيا ودوكا ما نعرف واش راح يدير. تخافي لي بدني قدام خوك ويماك، يا يما حنونتي. هي تقول حست، نوضتني هكذا قالت لي نوضي. شفت معاها قالت لي، قلت لها واش بيك؟ قالت لي نوضي نهبطوا. وهبطت معاها لتحت، قعدنا في الدروج، سمعت طبطيب هكذا عرفته هو. شفت معايا قالت لي قلت لك ولا لا؟ لا اجري افتحي هضري معاه، انا نهضر معاه هكذا. يا يما لا اسمع حبوبه تعيشي روحي انتيا اهضري معاه، بها خويا قطعني. قالت لي اجري افتحي راح يفضحنا هذا. قلت لها لا اسمع روحي انتيا تعيشي. زربت فتحت الباب وجات وراه، نسمع فيه هو قال عيطي لها. قالت له وليد انا خيتك باغي تفضحها. قال هيا وخرجيها لي. رجعت انا للباب وشافت معايا هكا قالت لي اخرجي عنده اليوم معول على خلاك وخلايا، هيا خرجي ليه وخلاص اهدري معاه لا يفضحني ويفضحك شيماء. خرجت انا رجل تضرب في رجل، خوف وحشمه من يماها وخوها، يعني قادر في اي وقت لحظة يهبط ويلقانا معاها في الباب هكذا. فشلت خلاص، رحت عنده فتحت الباب لابس survêt باين هذا ونخرج من دارهم، مهبط راسو واقف على جنب الباب وقارو بين صباعتي هكذا، دار لي بيدو اخرجي. قلت له وليد خويا جاي يديني تعيش. لا لا. قال لي اخرجي نوصلك لداركم ما تبقايش هنا وراجل معاكم في الدار. قلت له ما كانش كيفاه. تعيش وليد، نهضر بهمس هكذا وبين حوايجي حتى ما شفت معاه. راح تبقاي هنا. قلت له واش فيها يكرهني مع اسماء وامها. قال لي شيماء غير خرجي لنسحبك من الشعر. قلت له لا ما نخرجش وليد، واش بك خويا، واش راح نقول له انا؟ قال لي ملاكي عاد هكذا ابقاي هنا وما نحتاجكش وتنساني. وش بدا الباب هكذا عليا وغلقوا كيرو، وكان ماشي شوية يدير لي وجهي كامل مع الباب مزية. بعدت انا وكان فزت لي خليقتي، خبطو قريب كسرو. نسمع في طاطا ام اسماء تعيط واش كاين. راحت اسماء تجري عندها، لا ما كاين والو، والباب له تخبط هذه الخبطه. قلت لها شي ما جا خوها ولا؟ قالت لها لا ماما ما جاش، ما كاين والو، هيا نروحو نقعدو. حسبناه جا، خرجت نوصلها كاسع ما يقناش هو، ولاد صغار باك طبطبو. بقات تشوف معايا انا متسمره في بلاصتي، الرمش هذاك ما رمشتوش، نشوف برك كيفاه هذا ننساه، لا يحطني في هذا الموقف دايما ويضغط عليا هكذا، ما فهمتش كيفاش. جرتني اسمه تحوس تتلافى الموقف هذاك خاطر شعره وبهدلناها مسكينه قدام امها اخوها. المهم حاولت هي تتفادى هذاك الموقف وتتناسى عليه. عاودنا طلعنا من قعدت وانا مهروجه واقفة على رجل ونخمم. شفت مع اسماء قال لي تتناسيني، بصح هذا يقول لي تنسيني على عفسه كيما هذه. قالت لي وش بيه هذا، شحال غيور له يدير هكذا، خويا متزوج مسكين تقول راح ياكلك، ياك شفتيه حشم والله ما هز عينو فيه. قلت لها اللي محيرتني كيفاش شاف ودخل. قالت لي في ميزك حبيبته قاعدة عند جوارينو، باينة راه برا يستنى فيك غير وقتها تخرجي، وهكذا يكون تولاه المؤمن خويا كي دخل للدار. قلت لها ما خلانيش même pas نهضر ونقول له ما شافش حتى فيا. قالت لي خليه دوكا شوية يركح نعيط له ونهضر معاه، ما كان لاه تهضري معاه دوكا لكش ما يقول لك تعودوا تتخاسروا. درت لها براسي ايه شوية هكا. سمعت خويا عيط لي، هزيت قال لي اخرجي راني عند الباب. قلت له OK راني خارجه. شفت مع اسماء قلت لها نروح خويا جا. طارت قالت لي قولي والله. رحت للمرايه تسقم في شعرها وفي ربتها. ضحكت انا وين وهي وين. خرجت انا هكا تمشي وتتعاوج هي من ورايا، راح ترقص خلاص ما بقى لهاش. خرجت تجري عنده قبلي هكا وانا وراها. سلمت على يماها وهبطت لتحت، لقيتها فتحت له الباب، لحت السلام بالزربه وما عرف واش بقات تهدر هكذا وتجيب في الهضرة منا ومنا. المهم تهدر معاه وخلاص. المشكلة خايفة من خوها وتريسكي ماشي كيما انا. بقات تهدر معاه انا متكتفه خلاص يديا ونستنى فيها تكمل، حتى هذاك عاجبو الحال طلق روحه خلاص ونسى كاع على جا ما عرف واش قالها. طردقت هي بالضحك، قرصتها انا فضحتيني وش بك وفضحتي روحك وش بك يماك راهي تسمع. ضحكت هكذا وجبدتني تحضن فيا قدامه عند الباب. قالت لي bye bye نهار الحد ان شاء الله، وطبعتني وخرجتني وبقات تشوف معاه. هو ما نحكي لكمش حاليت له خلاص اسم الله وش هذا، لا هو حشم ولا هي حشمته. يتمضحكوا قدامي تقول ما راهمش يشوفوا فيا، تقول انا transparent. قالها تهلايا، دارت له بيدها bye وضحك وراح هكذا. رحت وراها انا انساني كاع يمشي ومخليني. اسماء خلات له عقله طار صح، مجنونة هذه وعشاقه بصح، شابه وحلوه وفرفوشه، تدخل للقلب بالخف. وباين حتى خويا قدرت ديرها به طرق كامل وكلامه ما راحش من بالي، كل كلمة قالها بقات تتعاود في راسي. بصح هذا قال لي انسى.